تحقق أمنية الإمام الخامنئي رضوان الله تعالى عليه، كان يتمنى زيارة العتبات ولم يحصل ذلك لظروف طبعا. تحقيق امنياتك لازم تصير، يا المحقق امان ذيك النحور. واجهت العدا بقلة مخلصين، واولهم طحت سيدنا ماجور. بحياتك ما قدرت تزور الحسين، ولا يم مرقده ضحيت النذور. كانت امنياتك شم التراب، او يم شباك جدك توقف تزور. امنيتك صلاة بين الضريحين، واللي يحققها قلت له هواي مشكور. وين اللي يدعي سيد رب الذلال؟ وين اللي يوفى حكي بدق الصدور؟ نداء الكل شريف بقاع بتراب، لا تسكت اذا بيدك امر شور. نريدك تدعي جثة حارس الدين المستشهد امس، بس بعد ناطور دعوتها. نريده يزور الاجداد قبل ما حالف الحظ كان معذور، لان مشروعه من قبل 80 من السيارة وقف للدين منذور.